ما اريد امي، فدوة اريد امي عمو، فدوة. جيب لي اختي هسه على السريع، هسه اجيب لك. هو فدوى. على السريع هسه اجيب لك. من انا عالم ناصري حكم علينا الوادي. اي. هسه انا ايش حكاني ويا هذا الزباله؟ لا حاكي ويا غير واحد. الو، الله يساعدك اخويا، شلونك؟ شو اخبارك؟ تقدر تجيني؟ اي والله، لا ماكو شيء، اي والله بالبيت. يلا ماشي، متانينك. حياك الله، هلا باخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ شلونك؟ شلون امورك؟ الله يحفظك. ابو، شنو موضوع خالتنا علي؟ خويا، مو هذا الحكي، مو ما نحكي برا، نحكي جوا. لا الله يحفظك، الدور عنده وقت والله. خويا، كان انت اخويا الكبير الله يحفظك. واكبر من يمي، وانت شو اسمه اخو زوجة الشهيد علي. الله يرحمه. فجايك بموضوع اريد افاتحك بيه. شنو الموضوع؟ والله عنده وقت الدور. خويا، انت تعرف الشهيد وصاني بابنه وزوجته، وهاي امانه برقبتي. اكيد. وهاي المرة هم تضوج بوحدها تقعيد، وهذا الولد باكر عقبه يكبر، وين تاليته؟ وبعد اخوي راح استشهد. انا جايك بموضوع. إيه. جاي ياخذ مرت اخوي على سنة الله ورسوله واستر عليها، وهذا وقتنا اخويا، ما تعرف شني ما شني. خويا، انت اخوها الكبير وبمقام ابوها، وانا اريد اخذها على سنة الله ورسوله. لا اخوي، هاي ما تصير عندنا ابد. مرت الشهيد تتزوج ما تصير عندنا، فلذلك انا ما اعرف شنو غايتك وياها. لازم تجيب لي اختي هسه على السريع، هسه اجيب لك. خويا، فدوى. على السريع هسه اجيب لك. من انا عالم ناصري حكم علينا الوادي. اي انا خويا، بالوادي. راح تتم علينا الوادي هسه الموضوع. خويا، هسه انا اجيب لك اياها، بس لا تصيح. جيب لي اختي. لا تصيح، هسه اجيب لك اياها، لا يلا. تصير غير مشكلة ولا هاي. يلا. هسه راح اروح اجيبها لك يلا واجي. يلا، والله تعبان، ما توقعتها منك. اوف، هسه انا ايش حكاني ويا هذا الزباله؟ لا حاكي ويا غير واحد. استغفر الله لك ربي، استغفر الله لك ربي. خليني اروح اجيب اخته واجي. يا الله يا الله. تعال، هاي اختك، هاي اختك، اختك. هذا ابننا، ما نعطيك ابن اخوي هذا. لا. اقعد عمو حبيبي. يلا. عمو، اريد امي، الله يخليك. عمو حبيبي، هي امك ما رادتك، كل من رايح وراها. ما اريد امي، فدوة اريد امي عمو، فدوة اريد امي، عمو اريد امي، اريد امي، ما اريد امي، اريد امي، اريد امي، اريد امي، اريد امي. ها عمو حبيبي، يلا كافي بعد. هذا هو. هسه تريد تروح يم ماما لا تبقى يمي؟ ها؟ يلا امشي وياي لعد حبيبي. السلام عليكم اخوي. يلا حبيبي. شلونك حبيبي؟ قلبي. ما صب لنا، شو تريد عمو حبيبي؟ شو تريد؟ صح. هذا مال خليه حبيبي. الله يرزقك يا بعد روحي. بعد شو تريد؟ بالفراوله وبهذا؟ يا حبيبي تفضل حبيبي. مشكور حبيبي اخوي الغالي، الله يحفظك.